قبر آخر يبدو أنه بدأ يتشكل، لكنه هذه المرة ليس لجسد واحد بل لجسدين داخل كهف مسدود. كانت الدماء تجري فوق أرض الكهف، تتسرب بين الشقوق والصخور لغزارة الجراح التي تلقتها إيلاريا وسول. أما في الخارج فقد بدأت المخلوقات الليلية تتوافد. كانت تمر قرب ذلك الكهف تبحث عن أي حياة لتسلبها. أجساد شاحبة خالية من الدماء، بشر فقدوا إنسانيتهم وبقيت فيهم شراسة الجوع فقط. توقف بضعة منهم قرب الكهف. قال أحدهم وهو يستنشق الهواء: أشم رائحة تشبه رائحة الدم. فقال الآخر متجهما: لكنها رائحة غريبة، أشعر أنني سأختنق. ثم قال بحدة: فلنبتعد عن هذا المكان فورا. فابتعدوا ومضوا يبحثون عن بشري تائه في هذه الغابة. أما في الداخل فكانت أنفاس إيلاريا وسول تثقل شيئا فشيئا، لكن سول كانت أكثر صمودا. رفعت جسدها قليلا والتفتت نحو إيلاريا وقالت بصوت متعب: اصمدي. ومدت يدها نحو جرحها تحاول أن توقف النزيف، لكن عبثا. وفجأة انقطع صوت أنفاس إيلاريا. تحسست سول نبضها، لم تجد شيئا. وهنا أدركت الحقيقة. تلك الفتاة الرقيقة فارقت روحها جسدها. سكن جسد إيلاريا بلا حراك، وبدأ البرد يتسلل إليه. انهارت سول باكية وقالت بصوت مكسور: كله بسببك يا راغنر. ثم بدأت تزحف نحو فتحة الكهف، علها تخرج وتطلب النجدة. لكن قبل أن تصل بدأ جسدها يخذلها. شعرت أنها لم تعد تسيطر عليه، وأن الهواء لم يعد يدخل صدرها. شيئا فشيئا خارت قواها وسقطت بلا حراك، بلا نفس، بلا نبض. كانت تلك الليلة طويلة وثقيلة على قبيلتي القمر والشمس. في قبيلة القمر جن جنون سيلفر بعد أن علم أن إيلاريا لم تعد إلى القبيلة. حاول أن يخرج ليلا ليبحث عنها، لكن فينرير وبعض رجال القبيلة أمسكوا به وأوقفوه. كان يصيح بغضب: ابنتي، دعوني أذهب. فقال فينرير بصرامة: لا فائدة،
كل من يخرج سيكون مصيره الموت. صرخ سيلفر: هذا يعني أن مصيرها الموت. سكت فنرير لحظة ثم قال بمرارة: كله بسببك يا خالي، أنت من دللتها، وكم مرة قلت لك إنها تقابل الشمسيين، لابد أنهم غدروا بها وقتلوها. اشتعلت عينا سيلفر غضبا وقال: إن فعلوا ذلك فسأبيدهم. ثم قال بصوت خافت: دعوني، وهدأ قليلا وسكت، ثم مضى نحو منزله. هناك كانت فولفا جالسة والدموع تغرق عينيها. نظر إليها وقال بقلق حاد: قولي لي أين ابنتي؟ بقيت صامتة. اقترب أكثر وقال بحدة: أجيبيني، ماذا ترين؟ قالت بصوت مكسور: أرى دماءها تجري أمامي، وأرى بقية أنفاسها الضيقة تخفت رويدا رويدا. قال لها بلهفة: أين هي؟ فقط قولي لي أين هي. قالت بهدوء مثقل بالألم: لا أعلم، هذا ما أراه فقط. لم يقل شيئا بعدها. استدار وخرج. صرخت خلفه: لا تخرج أرجوك، لكنه مضى. خرج من جهة أخرى غير البوابة، فلحقت به وهي تصرخ: توقف! لكن الظلام ابتلعه. وبعد قليل جاء أحد الحرس يلهث نحو فنرير وقال: الأمير سيلفر غادر القبيلة من الجهة الخلفية، لقد رأيته بعيني. انطلق الجنود مسرعين ومعهم فنرير يحاولون اللحاق به، لكن عندما وصلوا كان قد اختفى تماما داخل ظلام الكهف، داخل ظلام الغابة. أما داخل القبيلة الشمس فقد جن جنون راغنر ووالدته بعد أن علموا أن سول لم تعد إلى القبيلة. كانت معركته مع فنرير قد طالت، وقبيل غروب الشمس انسحب الاثنان كل نحو قبيلته. كان فنرير يعتقد أن شقيقته قد عادت ولم يكتشف الحقيقة. كان راغنر يعتقد أن شقيقته قد عادت ولم يكتشف الحقيقة إلا بعد فوات الأوان، وحين أدرك أنها لم ترجع حاول الخروج فورا للبحث عنها، لكن كبار القادة أمسكوا به وقالوا بحزم: أنت النسل الوحيد هنا من العائلة الملكية، لن نسمح لك بالخروج. كان يصيح بانهيار: كله بسببي، كله بسببي. وفي تلك اللحظة جاءت والدته ونظرت إليه بعينين مليئتين بالريبة وقالت: ماذا تخبئ يا راغنر؟ طأطأ رأسه ثم روى لهم ما حدث، وما إن انتهى حتى رفعت والدته يدها وصفعته صفعة قوية وقالت بحدة وغضب: حتى المخلوقات التي في الغابة قد تكون صديقتنا، لكن القمريين لا. ثم أكملت بصوت مليء بالشك: لابد أنهم وجدوها في الغابة مع ابنتهم فقتلوا سول أو أخذوها أسيرة. ثم قالت ببرود قاتل: غدا سنرى الحقيقة. وأما في مكان آخر كان سيلفر يركض في الغابة المظلمة، يجوب بين الأشجار كالمجنون يبحث عن أي أثر لابنته إيلاريا. كان صوته يعلو في أرجاء الغابة وهو يصيح: إيلاريا، إيلاريا. وكان صدى صراخه يتردد بين الأشجار والصخور، لكن ذلك الصوت لم يصل إلى ابنته فقط، بل وصل أيضا إلى آذان المخلوقات التي تجوب في الغابة ليلا، وما إن سمعوا صوته حتى اندفعوا نحوه. وفي مكان آخر في الغابة كان أحد المخلوقات وهو والد فنرير يقف فوق جثث الهمج الذين قتلتهم سول. فقال أحدهم: أنا أخذهم إلى سيدنا؟ فأجابه والد فنرير: لا، لقد مر عليهم نور الشمس بعد موتهم، لذا لن ينفعوا. أما في مكان آخر فقد وصلت المخلوقات إلى سيلفر، وكان على رأسهم والد راغنر، وكان يحمل سيف سولاريا. أخرج سيلفر قلادته الحمراء، لكن لسوء حظه تلبدت السماء بالغيوم وحجبت ضوء القمر، واشتبكا في قتال شرس
كان قتالا من عالم آخر، كلاهما قوي وكلاهما يحمل أسلحة أسطورية ترمز للقمر والشمس. لكن بعد أن طال القتال تدخلت جميع المخلوقات وهجموا دفعة واحدة على سيلفر، وفجأة جاء صوت يصرخ: لا، دعوه وخذوني أنا لكاهنكم الوغد، إنه يريدني. التفت الجميع وإذ بها فولفا. نظر إليها سيلفر بحسرة وقال: لماذا لحقت بي أيتها الحمقاء؟ فقالت له: سأحاول تشتيتهم فاهرب. ثم نظرت نحو المخلوقات وقالت: لا بد أن سيدكم أعطاكم مواصفاتي وقال اجلبوها لي، أنا فولفا. ثم أدارت ظهرها وصرخت: سأعود هاربة، وانطلقت تركض. فصاحت المخلوقات: ستكون من نصيبي. وقال آخر: إن على رأسها جائزة، هدية 3 أرواح وترقية إلى منصب قائد. فاندفعت جميع المخلوقات تركض خلفها، ولم يبق في المكان إلا والد راغنر. فقال سيلفر في نفسه: يجب أن أتخلص منه سريعا، لكن الجراح لا تؤثر فيه. واشتبكا من جديد، وبدأ سيلفر يتفوق في المبارزة، بينما أخذ والد راغنر يتراجع خطوة بعد أخرى. فقال سيلفر في نفسه: جيد، بدأ يتراجع، يجب أن أضع كل ما أملك من قوة في هجومي لأقضي عليه وألحق بفولفا. واندفع بقوة، وأصبحت ضرباته أثقل وأعنف. ثم بدأت عيناه تتحولان من الفضي إلى الأحمر. وثب بكل قوته وضرب بكل ما فيه من قوة، فسقط والد راغنر على الأرض، وطار السيف السولاري من يده. وقف سيلفر يلهث، ثم تحامل على نفسه واقترب منه وقال: والآن هذه هي النهاية يا أمير الشمسيين. لكن فجأة أحس بألم يمزق جسده. نظر فإذا بسيف قد اخترق ظهره وخرج من بطنه. التفت ليضرب من طعنه، وإذا به والد فينرير. كانت تلك أول مرة يراه عن قرب منذ موته. شهق سيلفر وهو يتوجع وقال: ما هذا الشر الذي يقطر من عينيك؟ أنا سيلفر، ألم تعرفني؟ فقال له والد فينرير ببرود: لا، فأنا لا أعرف الحشرات. وهنا خارت قوى سيلفر وسقط على الأرض. وفي لحظاته الأخيرة رأى صورة فولفا تحتضن إيلاريا عندما كانت طفلة صغيرة. وراح المشهد يتلاشى رويدا رويدا حتى اختفى تماما. عندما أغمض سيلفر عينيه كانت تلك الليلة من أبشع الليالي، ليلة أعادت إلى الأذهان ذكرى يوم اللعنة. وفي اليوم التالي ما إن أشرقت الشمس حتى كانت قبيلتا القمر والشمس تتجيشان للقتال. كادت الحرب أن تندلع بينهما لولا تدخل حكيم القصر الذي أوضح أن الفتاتين معا قد اختفيتا. وهذا دليل على أن أي من القبيلتين لم يخطف فتاة الأخرى. وهكذا أخمدت فتنة كادت تشعل حربا جديدة وتزيد عدد القتلى. لكن مصاب قبيلة القمر كان أعظم، فلم يفقدوا الأميرة إيلاريا فحسب، بل فقدوا أيضا سيدهم سيلفر وزوجته فولفا. ولم يبق من السلالة النبيلة سوى فينرير الذي أصبح سيدا على القبيلة. أما في قبيلة الشمس فقد بقيت والدة راغنر سيدة على الشمسيين ريثما يشتد عود راغنر ويصبح قادرا على الحكم. وفي المساء بعد مرور يوم كامل على الحادثة داخل الكهف المظلم، فجأة استيقظت إيلاريا. كان جسدها شاحبا وعيناها قد تغيرتا، امتلأتا بالحقد والكره. اندفعت نحو فتحة الكهف وبدأت تدفع الصخرة التي تسده، لكن جسدها الضعيف لم يكن قادرا على تحريكها، فظلت تحاول دون جدوى. وفجأة استفاقت سول. كانت على الحال نفسه، الوجه شاحب والعينان يقطر منهما الشر. تقدمت نحو الصخرة
وبدأت تدفعها مع إيلاريا. لم تتبادلا كلمة واحدة، فقط أصوات غريبة مرعبة تخرج من حناجرهما. كان الشر يفيض منهما، لكن ليس تجاه بعضهما. وأخيرا انزاحت الصخرة، خرجتا من الكهف، وانطلقت كل واحدة منهما مسرعة نحو قبيلتها. وكانت بعض المخلوقات الليلية قد اقتربت من المكان، لكن هذه المرة كانت تلك المخلوقات تتكلم. وفي قبيلة القمر جاء أحد الحرس مسرعا إلى فنرير وقال: تم رصد الأميرة إيلاريا عند ضفة المجرور المائي الذي يحيط بالقبيلة. فقال فنرير: ولماذا لم تدخلوها؟ قال الحارس: تعال لترى بنفسك. وحين وصل فنرير مع رجاله إلى الضفة، رأوا إيلاريا واقفة هناك، لونها شاحب والشر يشتعل في عينيها. ارتجف فنرير وهو يحدق بها وقال: هذه إيلاريا؟ وفجأة انحنت تلتقط الحجارة وبدأت تقذفها نحوهم. وفي اللحظة نفسها تكاثرت حولها المخلوقات وبدأوا هم أيضا يقذفون الحجارة مثلها. فقال فنرير بصوت مرتجف: إذن لقد حصل لها ما حصل لوالدي، لقد أصبحت واحدة منهم. وفجأة أدارت إيلاريا ظهرها واختفت داخل الغابة. وفي قبيلة الشمس كان المشهد مشابها. وقف راغنر إلى جانب والدته ينظران إلى سول التي تغير شكلها تماما، بينما كان القادة يحاولون إدخالهما إلى داخل القبيلة. قال راغنر بصوت مضطرب: ألا يوجد حل؟ ألا يمكن أن نعيدها كما كانت؟ تنهد أحد القادة وقال: انظر جيدا يا سيدي، إنها ميتة لكن جسدها يتحرك. لقد جرى لها ما جرى لوالدك. في تلك اللحظة انحنت سول والتقطت حجرا من الأرض. فقال راغنر بسرعة: لا تقولوا لي إنها سترمينا. إن كانت ما تزال تحتفظ بمهاراتها وقوتها فهذا خطر، فهي أمهر شخص في القبيلة في الرمي. لكن قبل أن يتم كلامه انطلق الحجر الأول واصطدم بصدره بقوة فألقاه أرضا. فاستل أحد الحراس قوسه بسرعة، فصرخ راغنر: ماذا تفعل؟ قال الحارس: سأرميها، لقد أصبحت عدوة. فقال راغنر بحدة: إياك أن تؤذيها. لكن قبل أن ينهي كلامه انطلق حجر آخر أصاب رأس الحارس مباشرة فسقط مغشيا عليه. عندها قالت والدة راغنر ببرود قاس: عليك أن تكون قائدا لا طفلا، أختك فقدناها كما فقدنا أباك. ثم التفتت إلى الحراس وقالت: ابدأوا برمي الأكياس المائية. وفي تلك اللحظة وصلت إيلاريا، وما إن رآها راغنر حتى امتلأت عيناه بالدموع، فقد أدرك الحقيقة القاسية. لقد ماتتا بسبب انتظارهما له. وتذكر فجأة أن سبب تأخره وعدم ذهابه إليهما كان فنرير. وفي تلك اللحظة ولد حقد أعمى في قلبه، ومن هناك بدأت أعنف مراحل الحرب بين القبيلتين، والسبب الأكبر هو الحقد الأعمى بين راغنر وفنرير. وحين بدأ الحراس يقذفون الأكياس المائية كانت تصيب المخلوقات مباشرة، فتراجعت تلك المخلوقات وبدأت تنسحب مبتعدة عن المكان. أما في قبيلة القمر فقد جاءت الصدمة التالية عندما وصل سيلفر، لكن ليس كما عرفوه بل كأحد المخلوقات. اندفع مع بقية المخلوقات يهاجم القبيلة، فكانت تلك الليلة طويلة وقاسية على القبيلتين. وقبل طلوع الفجر بقليل عادت المخلوقات إلى أماكنها، وكان معظمها يعود إلى الكهف المخصص في باطن الأرض، ذلك الكهف الخاضع لسيطرة الكاهن. أما إيلاريا وسول فقد عادتا غريزيا إلى كهفهما، سدتاه بالصخرة ثم سقطتا في نوم عميق استمر طيلة النهار. وخلال ذلك النهار
وبإشراف الحكيم تم توسيع المجرور المائي حول القبيلة أكثر، كما رويت المنطقة المحيطة به بالماء قبل الغروب، لأن أي رطوبة تؤذي المخلوقات وتضايقها. وما إن حل المساء حتى استفاقت إيلاريا وسول وخرجتا من الكهف متجهتين نحو القبيلتين، لكن قبل أن تفترقا بدأت ذاكرة إيلاريا تعود إليها تدريجيا. رأت شريط حياتها يمر أمام عينيها منذ طفولتها وحتى لحظة موتها، باستثناء ما جرى في تلك الليلة الماضية. تلفتت حولها باضطراب الظلام والغابة من حولها، فهمست بخوف: ماذا أفعل هنا؟ ثم التفتت فرأت سول تسير مبتعدة، فنادت بصوت مرتجف: سول، توقفي، لا تتركيني. لكن سول لم تلتفت واستمرت في السير، فأسرعت إيلاريا خلفها حتى لحقت بها وأمسكت بيدها قائلة: سول، ما بك؟ التفتت سول فجأة وكان الشر يتقد في عينيها. ارتعبت إيلاريا وسقطت على الأرض وهي تقول: لماذا وجهك شاحب وعيناك لا أرى فيهما إلا الشر؟ وفجأة بدأ شريط ذكريات سول يعود إليها، ومع عودة الذاكرة فقدت توازنها وسقطت، وبدأت تنظر حولها باضطراب وهي تقول: أين أنا؟ ثم رفعت نظرها إلى إيلاريا وحدقت فيها لحظة وقالت بصوت مرتجف: أهذه أنت يا إيلاريا؟ ثم اندفعت نحوها واحتضنتها بقوة وهي تقول: ظننت أنك مت. ثم نظرت سول جيدا في وجه إيلاريا وقالت بقلق: لماذا وجهك شاحب هكذا؟ اغرورقت عينا إيلاريا لكن دون دموع، وقالت بصوت خافت: وأنت أيضا وجهك شاحب، ثم أنك قبل قليل كنت مختلفة، كنت مثل المخلوقات التي يصفونها ليلا. مدت سول يدها وكشفت موضع الجرح، جرح إيلاريا، فوجدته كما هو من دون دم. بدأت يدها ترتجف، فنظرت بسرعة إلى جرحها هي أيضا، فوجدت الأمر نفسه. سكنتا في مكانهما تنظر كل واحدة منهما إلى الأخرى بصدمة وذهول. لكن سول تماسكت بعد لحظات وقالت بحزم: قومي، تعالي نعود إلى المغارة قبل أن يرانا أحد. فعادتا إلى الكهف، وبعد تفكير عميق قالت سول: إذن ما حدث لنا هو ما حدث لأبي والبقية، لقد متنا ثم عدنا إلى الحياة، لكن كيف استعدنا وعينا بينما هم لم يستعيدوه؟ لقد أصبحنا مثلهم ليلة واحدة، وهذا واضح من آثار الجرح والدماء في الكهف. متنا يوما وعدنا إلى الحياة يوما، لكن كمخلوقات وليوم واحد فقط، ثم استعدنا ذاكرتنا. لكن لماذا هم لم يستعيدوا ذاكرتهم؟ فقالت إيلاريا بعد لحظة تفكير: كما أخبرتني أمي فولفا، هناك طقوس سحرية تقام عليهم، وهذه الطقوس هي التي تجعلهم يفقدون كل ذكرياتهم ولا يبقى فيهم سوى الشر. ثم تابعت: أما أنا وأنت فقد بقينا هنا ولم تقم علينا تلك الطقوس، وسبب عودتنا للحياة هو أننا متنا دون أن نرى ضوء الشمس، وبقينا يوما كاملا بعيدا عنها. سألت سول بقلق: هل يعني هذا أن الشمس لن تؤذينا؟ هزت إيلاريا رأسها ببطء وقالت: لا، الشمس والماء قاتلان لنا. بينما في قبيلة القمر أصدر فينرير أمرا قاسيا لجنوده: إذا رأيتم إيلاريا فاستهدفوها، حاولوا قتلها لتخلصوها من هذا العذاب. وفي الجهة الأخرى أصدرت والدة راغنر الأمر نفسه في قبيلة الشمس. وفي اليوم التالي توجهت إيلاريا مع سول نحو قبيلة القمر. في البداية لاحظتا شيئا غريبا: المخلوقات تقف بعيدا عن النهر على غير العادة. اقتربتا من المنطقة لكن من جهة بعيدة عن المخلوقات، وفجأة
بدأتا تشعران بضيق في التنفس. نظرت إيلاريا إلى الأرض فرأت أن العشب مبلل بالماء على نطاق واسع، وفي ظلام الليل وقفت تنظر إلى قبيلتها من بعيد غير قادرة على الاقتراب، فصرخت بأعلى صوتها: أبي، أمي! لكن المسافة كانت بعيدة فلم يصل صوتها بوضوح. في تلك اللحظة لمحها الحرس، فصاح أحدهم: إنها الأميرة. ثم صاح آخر: اقتلوها كما أمر القائد فنرير. فبدأوا بإطلاق السهام نحوهما. كانت السهام لا تقتلهما، لكنها ستؤذيهما إن لم يكن جسديا فنفسيا. وكان واضحا أن الاستهداف موجها نحوهما مباشرة بالذات. فقالت سول بسرعة: لا فائدة، لابد أننا أتينا الليلة الماضية ونحن في حالتنا الشريرة، فلنذهب إلى قبيلة راغنر لن يفعل ذلك. لكن أثناء صراخ إيلاريا سمعت المخلوقات الصوت، فاقترب أحدهم وقال بصوت بارد: يبدو أنكما لا تخضعان لمولانا، يجب أن تأتيا معنا لتنالا شرف الخضوع. عندها استلت سول سيفها وقالت بغضب: تبا لك ولمولاك. ثم بضربة سريعة قطعت رأسه، وبعدها اندفعت هي وإيلاريا هاربتين في الغابة، ولحقت بهما بعض المخلوقات لكنها لم تستطع إدراكهما. وجرى الأمر ذاته عندما توجهت إيلاريا وسول نحو قبيلة الشمس، بل كان الوضع أخطر، فقد استقبلتا هناك بقذائف مائية حتى إنهما كادتا تختنقان من شدتها، فلم تجدا خيارا سوى الانسحاب والعودة إلى المغارة. وهنا انتهى استرجاع الذكريات وعادتا إلى الوقت الراهن، يعني بعد 7000 عام. هنا كان راغنر ولونا روبرا ينظران إليهما بصدمة بعد سماع هذه القصة الطويلة. فسأل لونا روبرا بدهشة: ألم تحاولا بعد ذلك؟ أجابت سول بهدوء: حاولنا كثيرا، لكن الوضع كان خطيرا وبلا جدوى. فقد تم توسيع المجرور المائي ورشت المساحات حوله بالماء، ولم يعد صوتنا يصل إليهم، خاصة وسط صراخ المخلوقات. ثم أضافت: كما أصبح الأمر أكثر خطورة، فقد حاولت المخلوقات مرارا خطفنا، لذلك استقررنا في هذه المغارة. ومرت السنوات وذهبت أجيال وجاءت أجيال، وأصبحنا ذكرى ثم تاريخ ثم لا شيء. ومع مرور الزمن بدأنا نوسع المغارة شيئا فشيئا. وأشارت بيدها حولها وهي تقول: نحتنا الجدران وحفرنا مغارة أخرى لي، وبنينا هذا الباب بيننا، وصنعنا ممرات ومنافذ. نظر راغنر حوله بدهشة وقال: كل هذا فعلتماه وحدكما؟ ابتسمت سول ابتسامة خفيفة حزينة وقالت: هل تستهين ب7000 عام؟ ما الذي يمكن للمرء أن يفعله خلال كل هذه المدة؟ أما في الجبال الملعونة كانت بيلا تعيش وحيدة، ومع مرور الزمن بدأت تتأقلم مع حياتها الجديدة. شيئا فشيئا تحولت المنطقة التي تسكنها إلى حديقة واسعة، كانت تزرع الأرض بالورود وترعى النباتات كما لو كانت أطفالها. ومع مرور السنوات أصبحت صديقة حتى للطيور والحيوانات. كانت أحيانا تفهم أصواتها، خصوصا الطيور، فصارت الحيوانات تألفها ولا تخاف منها. وأصبحت بالنسبة للكائنات في تلك الجبال الصديقة والأم الحنون. كانت تمشي بين الأعشاب والزهور، والفراشات تدور حولها، والبلابل تتراقص وتغرد على كتفيها.
تراقصي يا بلابل، تراقصي وغني لي بالخمائل، وغني لي وأقبل اليوم يا طيور، فالقلب عش من الحرير. تراقصي يا بلابل، تراقصي، تراقصي يا بلابل، تراقصي وغني لي بالخمائل، وغني لي وأقبل اليوم يا طيور، فالقلب عش من الحرير. تراقصي يا بلابل، تراقصي، قد غرد القلب هائما، ورفق الطير حالما، وابتحل الورد بالعبير، في الروض مال العشب أن أغير. قد غرد القلب هائما، ورفق الطير حالما، واقتحل الورد بالعبير، في الروض مال العشب والنبيذ. تراقصي يا بلابل، تراقصي وغني لي بالخمائل، وغني لي وأقبل اليوم يا طيور، فالقلب عش من الحرير. تراقصي يا بلابل، تراقصوني، تراقصي يا بلابل، تراقصي وغني لي بالخمائل، وغني لي وأقبل اليوم يا طيور، فالقلب عش من الحرير. تراقصي يا بلابل، تراقصي، ما عاد للناس من وجود، وحدي أنا في شدى الورود، أسقي طيورا بدت سحاب، من بعد أهل بدوا سراب. ما عاد للناس من وجود، وحدي أنا في شدى الورود، أسقي طيورا بدت سحاب، من بعد أهل بدوا سراب. تراقصي يا بلابل، تراقصي وغني لي بالخمائل، وغني لي وأقبل اليوم يا طيور، فالقلب عش من الحرير. تراقصي يا بلابل، تراقصي. مرت القرون ومرت آلاف السنين، حتى جاء يوم بعد مرور 6870 عاما تقريبا، أي قبل نحو 130 عاما من الزمن الحاضر. في ذلك اليوم بينما كانت بيلا نائمة داخل الكهف، سمعت صوت تحطم هائل، استيقظت مذعورة وحاولت الخروج لترى ما حدث، لكن النهار كان قد حل، ومعه ذلك الظلام المؤلم بالنسبة لها، فبقيت في كهفها تتقلب بين النوم واليقظة، تنتظر غروب الشمس. وأخيرا غابت الشمس. خرجت بيلا بسرعة متجهة نحو المكان الذي سمعت منه صوت التحطم، وعندما وصلت إلى الشاطئ رأت سفينة محطمة بين الصخور. اقتربت بحذر شديد، فهي تخشى أن يلامسها ماء البحر،
وبينما كانت تراقب المكان وتتفحصه لمحت رجلا ملقى قرب الشاطئ، كان مثخنا بالجراح، شعره أسود كالليل ويبدو عمره أقل من 40 عاما، وكانت ملامحه توحي بأنه مقاتل أو بحار. أما عيناه المغمضتان فكانتا تحكيان مأساة مر بها. كانت أمواج البحر تصل إليه أحيانا ثم تنحسر أحيانا عنه، وما إن انحسرت المياه لحظة حتى ركضت بيلا بسرعة وأمسكت به وجرته بعيدا عن الشاطئ قبل أن تعود الأمواج، لكن جسده كان مبللا بالماء، وهذا كان يزعج بيلا ويجعلها تشعر بالاختناق، ومع ذلك تحاملت على نفسها، وضعته أولا فوق صخرة مرتفعة حتى يجف قليلا. بعد أن خفت رطوبته حملته بصعوبة وعادت به إلى كهفها. أشعلت بيلا النار داخل الكهف، ثم جردته من ملابسه المبللة ووضعته على فراشها وغطته جيدا، وبعد ذلك علقت ملابسه قرب النار حتى تجف. ثم فعلت شيئا لم تفعله طوال حياتها داخل الكهف، جلبت الماء والطعام، خرجت إلى الخارج فقطفت بعض الثمار، ثم جلبت الماء من نبع تعرف مكانه وعادت بهما إلى الكهف، وبقيت أياما تعتني به وتضمد جراحه. كانت أحيانا تجلس قربه تنظر إلى شعره الأسود وتفكر قائلة: لا يبدو أنه من تلك المملكة التي تسمى مملكة الشمس، أو ربما من منطقة جدي نورغالد، فقد أخبرتني ذكرياته أن شعرهم أسود، أو ربما من مملكة جدتي بيلا. وفجأة بدأ الرجل يهذي وهو غارق في الحمى ويتمتم بغضب: سأنتقم منكم أيها الأوغاد الشمسيون. فقالت بيلا بهدوء: إذن يبدو أنه من مملكة جدي نورغالد، وقد عانى منهم كما عانى. اقتربت منه محاولة أن تسقيه الماء، رفعت رأسه قليلا ثم وضعت الإناء على شفتيه وسكبت الماء، لكن ما إن دخل الماء إلى فمه حتى اختنق فجأة وبصقه بعنف، فتناثر الماء عليها. صرخت بيلا مذعورة، وفي تلك اللحظة استفاق الرجل، فتح عينيه ونظر إليها بينما كانت واقفة أمامه مرعوبة، والماء الذي بصقه يسيل على الأرض مقتربا منها، فكانت تبتعد عنه بسرعة. تأملها بصمت، رأى لون بشرتها الشاحب وجسدها الضخم الذي يملأ مدخل الكهف، فقال بصوت متعب لكنه حاد: أين أنا؟ ومن أنت؟ أجابته بهدوء: وجدتك على الشاطئ فجلبتك إلى هنا. ثم وضعت أمامه بعض الفواكه وقالت: كل وسأجلب لك ماء آخر. لكن ما إن استدارت لتذهب حتى أمسكها فجأة من ذراعها، ورغم أن يدها كانت أضخم من يده بكثير إلا أنها شعرت بقوة قبضته، فالتفتت نحوه. سألها: ما اسمك؟ قالت: اسمي بيلا. ظل ينظر إليها بحدة، وكانت عيناه الفضيتان تكادان تضيئان ظلام الكهف، ثم قال بهدوء: شكرا لك يا بيلا، وأنا اسمي بلاك وولف. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.